قديمة صارت هاي. بس حلوة ما بيها شي والله شوف. والله ما لا بيها. قلت عسكريات حلوات. زين هاي مو حلوة. منين نجيب؟ مرتضى متندل. عندنا. بس شو أوكي. ما مشتريها شلون ناخذها؟ عادي اخوك. شنو ناخذها بالقصر. يلا امشي يلا مستعدين. يلا قدام تعال. اجل يلا جاي. يلا شلون نسوي اليوم؟ يلا شباب جاهزين عملية مبدلين ملابسنا تمام يلا صعدوا بالسيارات يلا وين السيارة؟ هاي سيارة مني جاي. يلا كركي طبعا راح نروح نسوي عملية عشان سيارتي بنص الشارع صدق كذي. مصطفى واحد ما حد يركب؟ مو اني اصعد كركي اصعد. تعال قدام. السيارة ما تمشي السيارة تعالوا نسيت احط لها بنزين. لا بيتر لا نسيت احط لها بنزين. اصعد وياكم. لا صبر انتظرون يلا روح يلا جاهزين كنا بالسيارة التاكسي. طبعا حطيت لون سيارتي اصفر على مود لا حد يشك فينا. شوف ذكاء شوف دي عنده عملية يجي يسوي سيارته صفرا سبحان الله. اي راح نلتقي بناس ينطونا فلوس يعني وتصير احداث ومواجهات يعني فيلا ليتس جو. يلا سوق روح بيتر روح منو قاعد يمي؟ بيتر شنو هذا؟ مرتضى قاعد يمي عرس رايحين عرس مو شنو هذا وجهك؟ هلو مرتضى اوكي بيتر سوق زين وصلنا المكان اوكي يلا شباب كل واحد مكانه كل واحد يتخذ مكانه. انا بودي جارد. يلا انا وين؟ انا اصعد فوق. طبعا شو اسمه مرتضى ماخذ دور اللي يشتري وكركي البودي جارد مالته الحمايه. انا مصطفى نصعد فوق. اي احنا هيك نراقب ثقلوا انتوا شخصيات ولابسين يعني ملابس رسميه. حطلع يحتاج اطلع قاذفه لو لا بيتر بلا قاذف شوي اتعنق شوي هنا. تتعنق؟ هذاك الطلقه من يمين. يلا وينهم؟ متصلين بيهم قبل شوي قلنا لهم تجون. وين صاحب؟ وايد تعالوا. انت وين بيتر؟ خل اطلع له. هذا بيتر هلا ترد طلقه يلا. يمكن اجوا يمكن هلا بيهم اجوا اقال اجوا هلا بيهم. مو ترمي بيتر لا ترمي طلق لا ترمي. لا روحوا لهم رحت لهم يلا برتضى كفو. هلا مدام هلا خاوة. قاعد لسه عاد تحكي. اساس نفتهم. صحيح. حكيش كلام صحيح. يس هالجنطة بيها مصاري. خلنا نقتلها وناخذ. شوف شو وجهك يا ورع شو يلا ايش قاعد تسولفون يلا فضوها. يلا سوا صف. اجوا يلا استعدوا يلا اف بي اي ترى اسلحتكم. يلا بيتر جاهز. اف بي اي بكل مكان. بس بعد السكتش يمي. يلا يلا اجوا الله اكبر. موت شنو قصف. الله اكبر موت وين تعال الله اكبر موت اجلد موت صارت القصف يا شباب. اي قصف شلون نلعب. من اللي يقصف؟ اوكي فرح فارغ واحد. هي حمود انفنتوري سناكس كله اوكي فول دم يلا جايكم وينكم الفرع وينك يلا يا الفرع اوكي حلو كفو شباب كناهم كفو بعد واحد راح جوعان انت شنو؟ يلا الفرع انتبه عليه الفرع يلا وينكم من يدخل الفرع؟ هذا فرعنا هذا ابتدائية فرعنا. بعد ما يميت موت لك. اوكي بيتر 5 ثواني. موت دلتا
موت يا اخي. تقريبا خلصت يا شباب. موت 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 موت. حلو حلو حلو. بعد واحد موت موت موت. اوكي اوكي. العدة جسمه خليه ياكل خليه ياكل. جنت اخذت اخذتها؟ الفرع اخذت الجنطة؟ حلو حلو حلو. راح يجون يجون من الفرع يجون من الفرع يجون من الفرع يجون من الفرع. قتلوهم قتلوهم. اي كفو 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 كفو. يلا يلا. جاوب مصطفى بين باب الرئيس. ما يخاف ما يخاف. خليهم خليهم. وشنو؟ موت. اوكي هاي الاول. هاي الثاني. خلصت الصواريخ خلصت الصواريخ. خلي يجون وينهم وينهم. اوكي هذا اجى هذا اجى. اوكي. الفرع ما بي احد. اوكي انا حموت. خل اختم انتحرت مرتضى عشت ايدك. يلا مشكلة بعد عندنا روح لا انا اسمع بعيد. يلا تعال اوكي ثواني بس خل اكل جوعان. تقريبا فرع خلاص اكو واحد تقريبا. بين باب الرئيس. اوكي تعال شباب. ها خلصوا بس خلينا ناخذ الجنطه. انا ما ادري شنو. عندي جنطه عندي. يلا خذ تقريبا خلص. سيارة واحدة تعال هاي القامزة تعالوا. تعال سيارة قامزة. على عقدها. لا بيتها. ما تمشي مخلصة بنزين. قاعدين وين مصطفى؟ شوفوا لنا سيارة تمشي مرتضى. شوفوا لنا سيارة تمشي. يلا ما يمشي. يا تمشي. تعالوا وينكم؟ يلا خمس سيارة ما لقيت الا هاي. شوفوا لنا سيارة ما تمشي. يلا روح. يا شباب السيارة مال العصابة انا ما حد يشك فيها يعني. شو ذكرها خبرة يا اخي خبرة بالعصابات يعني. هي من تعمل حاجة. سوق عدل سوق واحد. سوق عدل بريء. سوق عدل. طبعا صدقون هاي السيارة مال ماونتي يحطون بها المقابر. يمكن هاي ورا هنا. ما اقول لك هاي جدا كان عنده نفسها. شوف مرتضى راسه طاخ بالهاي السقف مال السيارة. ترى اجونا بالطريق. وين ما ادري وينهم. اوكي. هي فجر لا تفجرنا لا تفجرونا بالغلط. جاب السيارة بطيئة. لا تفجرونا. غير انت اختارت هاي سيارة بطيئة. ماكو غير المكان فين الحق. ماكو غيرها. روح سوق ما عليك. روح شو بالله الطريق. اي وصلنا شباب. قاموا لا حد يموت. يلا لا حد يموت. روح. سياراتهم سريعة. والله احنا سيارتنا بطيئة مو مسرعين. اي والله صحيح. غير انت ما لقيت بس هاي السيارة. ما ادري يا سيارة موت. امشي بخرب الموتور. روح وصلنا روح. ننزل ندفعها. يلا روح. يلا سلام. هاي هذا من هاي موت لك موت. يلا خرب. يلا روح اطبق. شنو روح اطبق. ما تختار. نزلوا. كافي. عطني يسوق عدفتين. منو قاعد يسوق؟ سلام. صدق كذب غير وصلنا. يلا ركضوا شوف الدم. الآثار. أخيرا خلصنا أول. يا جنطة ايش بيها؟ ما ادري. كفو يا سنارة بشوار. شوفوا هاي الجنطة على مود نجيب هاي الكارتات. شوفوا هذني كل هذا التعب على مود ذني الثانية. يلا شباب جاهزين راح نروح. جاهزين. يلا ليتس جو على السيارات. يا رب تمشي. سيارات حطيت لها بنزين. انا خليت لها بنزين. انا متاكد يعني. خليت لها بنزين. يا رب تمشي. قبل شويه يا رب تمشي. ما تمشي كركي. انزل كركي. ما تمشي الباترة قاعد. قبل شويه كنت بالبازق انا. انتم ما تمشي سياراتكم؟ لا يا اخي غير تخلونها بنزين. هاي تمشي. هاي اثنين واحد يجي هاي. يلا انا كفي مرتضى. يلا واحد يجي هاي. يلا باي. يلا انتظرونا. شو اسمه بيتر ومرتضى بسيارة وانا وكركي بسيارة. يلا مرتضى روح تصفق خلف تايراتهم. لا اقعد. الطريق طويل شباب. اوه يعني بعرعر.
يلا شباب وصلنا. يلا وصلنا قلت لهم الله اكبر. قلت لهم طبعا شو اسمه يلا جبنا الكورمه لان شويه تحمينا مشت الكورمه. يب. جبناها دفع. يلا وينهم هذول جوا. هي بس صبر صبر اسف ما عليك يلا الله اكبر. كلهم انطب لهم جوا. يلا عدسوهم يا اخي روح انزل روح رجل السياره المقاتل اسمع الهورن. السيارة مقاتلة حلو جناكم طب السياره المدرعه. اقتل جنة قدام. كلهم تركيز يا شباب. موت واحد مات حلو. كفو بس واحد مات سلام حرامات. صار 10. اوكي خلصوا طيارة كلبة. خلصوا وين الطيار اكو هليكوبتر فوق. وين فوق. هاي ويانا صعدوا بالسيارات المدرعه. انا ارمي صعدوا بالسيارات السيارة المدرعه. انا ويا مصطفى. خاف ما يلا تمشي. يلا مصطفى. يلا كفو صعدوا. ابجر لا يلا اكو هليكوبتر ضده مو هذا. وينه لا شنو شوف والله خلينا ننزل اسوقها. ابقى وراي اي تمشي تعال صعد واحد يصعد وياك كركي وياي مرتضى. واحد يسوق مالتي واحد يسوق يلا هسه تطلع ما تمشي مال الشباب. يلا كركي دوساتش اطلع من السقف. ما يقدر ما بيه هذا اصلا ما بيه. مرتضى وين تمشي. اي مشت. قاموا يقصفونه. كركي اطلع من السقف من الفتحه. ما عندنا اسلحة. ما يقدر اطلع من الفتحه دوس ما يقدر لك يطلع شنو ما يقدر. ما بيه بكت فوق. يا صدق ما بس فيها ما على بكتة. اثنين. يلا انا وراك إيه. مرتضى. يلا صفيهم. ولا يهمك انا اصفي لك اياهم كلهم. مصطفى قدام مصطفى احسن. شلون قدامك؟ غير انت قدامي انت تحميني. واحنا ما بي شنو إيه. هالسيارة؟ منا مصطفى منا. لا قبل شنو منه؟ قبل يابا قبل. خاف كل واحد مكان. يلا روح. لا نفس المكان اسف انا غلط رميت. راح اموت ايش سويت؟ بيتر موتوني اتحرك. عادي عدنا نروح. بيتر جاك عدنا نروح يلا. روح بلا طريق شطولة. وقعت راح اموت روح صديق والله بعيد. اركب يلا سريع. اكو واحد. اوكي خلصناهم بس واحد جوا عادي. لا جواز الشو. يلا كفو شباب قلت له منطقة كفو اي ذاك هرب. اي يلا نزلوا افهم وصلنا كفو شباب كفو عجديتكم. وصلنا اوكي ما عليك تعال اطلعها يلا تعال جيب السيارة. انا ما لابس قناع هذا مال الناس. هي لا تدعمني يلا كسرت الباب عادي. كفو وين صعدت كرك. يلا شباب الخطوة الثالثة نروح نجيب الطيارة. يلا جاهزون. يلا قدام. يلا إلى السيارات. احلى شيء همين السيارات بتمشي. يا رب تمشي. انا اتذكر حطيت لها بنزين قبل شوية. وانت ليش تصعد بسيارتي يعني؟ يلا كركي. هاي ايش بيك؟ خل واحد يمشي السيارة دعمتني. بس يمشي يلا. ويوقف. يلا تعالوا ويانا بالكورمة. شوف الباب هسه شلون راح يحميني الباب طيارته مرتضى. شلون قلت لك انا صار لي ورا ما على. والله بلا باب. هاي اقل طلقة. سد الباب كلكم. شلون سد الباب. شوف مصطفى شكله. يا اخي شو اسوي شوف. اي يب تحرك. مصطفى والله. شباك الجو حار. بعيد يا شباك انا فاتح الباب. يا شباك اصلا الباب مفتوح. اوكي وصلنا القارب. عشان شنو مرتضى وصلنا بس نزلني ما اريد نزلني. شنو شلون وقعت. هي طلعوني يلا شباب الى القارب. يلا كلكم تعالوا
كل يلا يا نلبس محمد. اقنعة لو ما نلبس. لا لا مو هسه مو هسه. يلا بيتر ايش قاعد تسوي؟ أرد أسوقه. ليش ما يركب؟ اصعد للقارب. جاي شوف سقطين. يلا يمشي القارب لا تقول لي مخلص بنزين. اي يمشي دقيقة يمشي. خليني يلا الحمد كركي. لله يمشي. يلا اصعد يلا سلام. كركي ايش قاعد تسوي؟ وين يلا. هو؟ روح والله ما ادري روح على انا الفاصل. خبير سايق انا سايق ولا يهمك. اروح علي ياخذ. معلش يب طيارة. يب. راح ناخذ الطيارة العالية يا اخي. سمعت عظمة واحد انكسرت منه. اوكي روح ما عليك روح شوف الامواج. اي والله هذا القمر. اوه هاي الطيارة راح انطلقت. يقصفنا راح يقصفنا. لا مو يمنا. هاي شنو قام يطير يمكن لا اكو هواي. حجمي. احنا لازم نبوق وحده مو. ايه يب يلا الواحد تكفينا 4 نمشي ققنعة ققنعة. لا بدون اقنعة بدون ققنعة. منا اي ادخل هنا ادخل منا. يلا يا رجال. فر عدل شنو تريلي فر. صعبة ترى. يلا وصلنا. اصعد يقول اصعد. دوس جيد. نازل. بس كذب. يلا استعدوا. يلا. لا نزلت بالماء. دوس جيد. ذولا موجودين الناس. دير بالكم. انا لبست قناعي. يلا الله اكبر. كلكم الله اكبر. موت. كفو. سكن الدار. سكن دار الله حلو روح. دار. اوكي اصعد الدرج امشي. منين نروح؟ هذا شو هيك تلعب هيك؟ حتى انا فوق. يلا شباب يلا وين هذا فوق بريك. باب مسدود. اوكي لك شو لاعب يفايد كلش. هي حموني شباب حموني. بس خل اكل. اوكي فوق الدم يلا. بس خلاك فلاني همين راح اموت. اوكي وينهم؟ موت. حلو. مصطفى انت مو طالع سفري. يلا شنو ابوتهم كلهم. احنا بطيء مصطفى. اصعد فوق شنو بطيء؟ احنا بطيء ما نركب. يمكن لابسين درو اعتقد لابسين درو اعتقد. يلا ادرو لابس. هاي بس انتو نركضها بزين. ايش سويت انا؟ صعدت وراح ارجع انزل. صعدت ونزلت. اي يلا يا شباب. وين؟ لا شو مصطفى على الصفرة على الصفرة وين صايرة؟ رجعوا وين صايرة؟ رجعوا شباب رجعوا. منا يلا روح. علي من قاعد ترمون؟ ايان لقيتها. كفو. يلا. تعال يا دز خلفوت. اوكي. دز الاوسط الاخير. اوكي هسه لازم نروح للطيارة. نصعد فوق يمكن منها. ننقذ واحد. موت انت الثاني. حلو. شوف جوا. حمود بس خلاك. اوكي فولت. يلا يا شباب طلعت برا. عدنا برا. ايوه هو برا غير ناخذ الطيارة. من هذا الورع. راح اوكي اموت خلاص سناب. يلا حروح اخذ الطيارة. راح اروح اخذ الطيارة. يلا لا حد يموت شباب. هي يمكن لازم نفجرها. لازم نفجرها. لا ناخذها. نفجرها. اوكي انتبهوا. بعد ان نروح وحده. هي منين اطلع انا؟ ترى من الطيارة اكو حراسة مو طبيعية. راح اخذ طيارة انا. لا يلا دقت غارة. كركي صعد هنا. هاي طيارتي. بيتر طيارتي هاي. راح اشوف لك وحدك. رجل يلا الطيارة. يلا يا رب تمشي. تمشي. حلو. والله خاجك ما تمشي. طيارتي تمشي. يلا وينهم؟ ما تبي تمشي. وينهم؟ هسه اقتلكم اياهم كلهم. اسكيب ذا هايدرا. انا راح اروح اودي الهايدرا. حنوصل هذا المطار. شفته. زين اقول لك وين انا. وقفوا على النقطة. يلا مرتضى وقفها. طب هو جوا قصده. اي وقفها. هنا. اوكي نفتح تيارات مفتوحة ولا لا؟ اوكي لا حد جيتكم.
لجيتكم. التات ما تحتاج بالدبليو وصلت. هي لا حد يشاف يا شباب. يا غلط حصلتك كفو شباب. حلو غلط وصلت التركي. واخيرا وصلنا نحتاج بس وحده احنا مو 4 بس وحده نحتاج. المهمة الأخيرة. اي يلا هذا جا صاحبنا شو يسوي؟ حلو قاعد يدفع شلون راح شنو؟ نقدر ننقذ ستيف؟ ايش طلعوا؟ ستيف شنو؟ ايش طلعوا؟ شنو هذا؟ حرك لا يا محرك. يا محرك ما ادري ترى طيارة. اخذوها خلوها بس وقعوا وش ماكم؟ شو عدل؟ شوف وجهي شوف وجه مرتضى اكثر واحد يضحك. طبعا انا هذا الاشقر يا شباب. لا طردنا قال يلا روح لبيتكم يلا انتشروا يلا بيتر تعال انا بيتر تعال يلا اصعد يلا بدأ دمك ناقص يلا يا معود مو دمي درعي. روح راح احدد لك. بعيده راح نروح للمطار. يلا روح. يلا روح. ها جواب التليفون يلا وصلنا الاكبر. الله قوم. يعني على راحتكم. اوكي انت غير تثبت. شلون نقتلهم غير تثبت؟ لا اخ خلينا نروح عايشين خلينا نمشي عليه خلينا نقتلهم واقف عندنا كارما. يلا عندنا كارما. اوكي روح اوكي جت طيارة هليكوبتر حلو كفو شباب. يلا روح للهليكوبتر. روح يلا لبناني بي وقعت. اي وقعت الهليكوبتر. مو منا روح. من علي يمنا منس روح. موت كركبه لا تقتل كركبه. لا ليه لازم نقتلهم هسه بس خلينا نوصل ونقتلهم راح. راح نتفكر. كركي صدق كذب كيفك. هاي الباركة. يلا ضربوها. اوكي انت بس اثبت شلون بعد روح. يلا اوكي موت انت بعد ورانا شوي. اوكي لا تتحرك. غير صار ورا تتحرك سنار مركزين. حلو بقى واحد يم الطيارة. وين؟ واحد يم الطيارة. وراها. دخنت لا ترمون عليها. دخنت والله. واحد ورانا فوق انا نزلت اوكي يلا انا حسوقها. هاي واحد فوق. لا موت ليك وين قاتل. اوكي يلا شو يلا كل واحد مكانه. يلا خلاص عندك من الساعة. اصعد كركي صعدتوا كلكم. يلا اجتنا طيارات. كفو شباب. الله اكبر. شنو هاي بس حدد لي مكان افجر لك اياه عقيد. هليكوبترات اجت جوضتنا. شو هيدا؟ عقيد ابوسك عقيد الفايت نازل قدام. روح. دخلت الطيارة. ديروا بالكم يلوحونا ترى دخلت. شوف الدخان والله. بس دليني. وين مبينين اكو واحد على اليسار. هليكوبتر على يسارك. هذا خرطت. اي كفو كركي. والله النقطة قريبة والله بعيدة. روح وش رايك؟ رموم. حلو. لا ما بعدهم. اي قتلوهم. شنو؟ منو لازم هاي الباكيت؟ واحد قدامنا مباشرة. وينه؟ صفنا صار. ما اقدر ارمي اللي بصف. صار ورانا. لازم نفجر. انا بس ارمي اللي قدام. لازم نفجر. فجر كفو. حلو بقوا اثنين. اي مو بطل حق
خلنا نوصل هم يجون ورانا ايش فيك؟ بعيدين بعيد عن شوي قبل يلا يلا يلوح مصطفى انت دايسلها غير راكب لازم بالجبل. لا مو بالجبل قبل الجبل هناك. يلا يلا. مصطفى ديستروي بوليس هليكوبتر مصطفى. اي لازم يلا تناول شو. يلا هم يجون ايش فيك؟ وي اجا وسطى. اخرج برا. يلا اجا على بيا اي كفو فجرة اي مصطفى نفشه مصطفى شوي. اوكي. ايه شغال الفجار. اي تفجر هذا يمكن خلاص. اي حلو بعد واحد حلو جو وايد جو بعد ثلاثة. انزل اهبط خاف يقتلونه. عادي يلا قاعد يقول لك كس دستراي ما يصير تهبط لما تفجرها. خلينا نشوف هم بعيدين على ما يوصلون. خلينا واحد يلا فراها مصطفى. في غير نهبط شلون يعني بطل. واو رهيب يبان بالكرين. اي لو لفتوا علي. ثواني اي كتلو حلو. هاي نقطة. اوكي يلا بشويش اي هو بشويش. صبر بس يلا تقدرون ترمون منها تقدرون عادي. لا مصطفى ما اقدر. انا ما اقدر. اقدر. طلع قادم. سلام. اي بالقادم خلي يجون. هم راح يجون وحدهم. هذا اوقف. خلي اضرب السايق بالقناص اجيبه. والله حتى ما تبين الهليكوبتر. والله بس يتقربون وانا هاي بعد ادعسهم. اوكي موت. شوي خلي افتح السلاح. قاعد ارمي على السايق. اوه جبته؟ جت بي؟ لا بعيدة لازم تقترب. اي كركي استلمه. اي اقدر اضربه. وقعنا. بعد واحد. خلينا ننتظره هو يجي. لا وين ماشي؟ اوه والله بعيد. بعيد كلش. ليش بعيد؟ يلا قبل ما يجي خلينا نسولف شلونك؟ يلا. هلا. الحمد لله انت شلونك؟ صفر الله. يلا تعال. كفو فجرها. وصلناها احنا اصلا عن نقطة هي. اصلا عن نقطة. اوكي موصليها احنا عن نقطة بعد شي يريد. اي هذا اجا منو هذا صاحبنا. انا جدو. اوكي شباب لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله عجبكم الفيديو عجبتكم المهمة. اذا عجبكم الفيديو اضغط لايك واشتركوا بقناتي وقنوات الشباب بالوصف. ايش قاعد اسوي؟ استغفر الله. لا ضبط يلا مع السلامة.